ضمنوا ماء. هذا رأي المرجئة إذن. بل بعضهم يقول إن العمل نقص في الإيمان. مش لازم العمل عمل نقص في الإيمان يحصل. هذا طبعا هذه آراء متطرفة مبتدعة مرجئة خالصة لا يعمل بها، وإنما يشار إليها للمعرفة ولإبعاد تهمة الإرجاء بهذا المفهوم عن الإمام أبي حنيفة رضي الله عنه. بل بالغ بعضهم حتى يقول لا يضر المرء أن يعرف أسس الإسلام أو بالبديهيات، فإذا قال إن الكعبة التي يتوجه إليه المسلمون في الصلاة وفي الحج هي في الهند ولا في باكستان ولا في طرابلس لا ضرر، وإذا قال هذه الشاة العنز ولا النعجة هي هذا هو الخنزير اللي حرم في الإسلام لا ضرر. إذن هذه فرقة ضالة، فرقة ضالة يتمسكون بماذا؟ يتمسكون ببعض النصوص الظاهرة من جملة ما يتمسكون به فمن يؤمن بربه فلا يخاف بخسا ولا رهقا، من جاء بالحسنة فله خير منها وهم من فزع يومئذ آمنون، وآيات ظاهرها في الظاهر فقط. وقد رد عليهم أهل السنة بآيات أخرى، وأن هذه الآيات استدلوا بها آيات عامة لابد من مخصص لها للأحكام المعينة. هذا إذن رأي أهل المرجئة ورأي الإمام أبي حنيفة. إذا كان عندكم أسئلة في هذين العنصرين ثم لنعود إلى الكتاب قبل فيه المجد. تفضل. من أرجع الجهاد مع وجوبه أن يعتبر من المرجئة. أرجع الجهاد اسمعنا أرجع الجهاد. الجهاد أي جهاد؟ ثم الجهاد الشرعي عندما يغزو الكافر العدو بلادنا فالجهاد واجب لا نؤخره أبدا. جهاد الدفع. أنا جهاد الدفع هذا يسمى جهاد الدفع. هذا إذا كان أخبر العدو على بلاد المسلمين. هذا لابد من رده، لابد من الجهاد، ما يترقبش هو العدو يحتل لك بلاد وتدخل الآخرة. وإنما الجهاد في الحروب الضمان لقتال العدو وإعداد الخطة ومراعاة الوقت المناسب ومراعاة إعداد القوة اللازمة، هذا طبعا أخره هروبا أو تسليما، وإنما أخره لأنه في الوقت الحالي غير مستعد غير متهيئ، ويعرف أنه عندما يخوض الحرب هو خاسر فيه كما وقعت الحروب العربية. أخره، لكن من أخره بقصد الإهمال وبقصد التسليم، ولكن أخره بإعداد العدة. عندما يعد العدة عندها يصبح واجبا عليه أن يدافع وأن يجاهد في حقه باش يجاهد يحتل الناس. هذا الجهاد الشرعي. أما الجهاد إذا غزا العدو بلاده فلا تأخير فيه. بين المسلمين إذا كان هو الجهاد بين المسلمين. تقاتل المسلمين ليس جهادا، ليس جهادا، هذه فتنة. حتى ولو كانت فرقة ضالة محاربة فرقة ضالة. أي بين المسلم والشيعي. نعم. بين المسلم والشيعي. والشيعي. الشيعي. مسلم. العقيدة متاعهم عندهم في العقيدة متاعهم معناها تكفير أهل البيت وعندهم. إيه عندهم تكفير بعض الصحابة، بعض الصحابة عندهم مش كله بسعة، ولكن أيضا على الفرق الخاصة هذه. ثم فرق مغالية، مثلا كانت فرقة الإسماعيلية الشيعية هي واضحة، وفرق أخرى هي متطرفة كالقديانية وكاللي وقعت في باكستان خارجة عن الإسلام. أما الفرق الشيعية الاثنا عشرية والمسمى بالفرق الإمامية هي الواجبات اللي عندنا هي عندهم، وقد ثم خلاف في مسائل سأتي. عندهم الإمامة هي عقيدة لابد منها، نحن الإمامة عندنا هي مصلحة دنيوية لا أكثر ولا أقل. هم يعتبرونها عقيدة بتدخل في الإيمان، ولا يجب ولا يلزم أن نجاهدهم أن نقاتلهم عليه أبدا.
إلا تفضل. في الآية يقولوا إن طائفتين من المؤمنين اقتتلوا. يعني هو المؤمنين معناها تنصروا معناها يلزم باش تنصر انت الطائفه. اي فاصل ما يجب فاصل بينهم قبل. فقاتلوا التبغي. ولكن وصف الباغية وغير الباغية بالإيمان. ووصفها صحيح كما لكن ما وصفهاش بالكفر. وصفها بالظلم بالبغي. بدليل أنه قال طائفتان من المؤمنين التي الباغية وغير الباغية، لكن نحن نقاتل الباغية إن تثبتنا وأيقنا بأنها باغية. وش شبهة ولا مش نقول هذه باغية أو أحكام حسب الشرع. كان الشرع أعطى حكمه بأنها باغية بما يظهر من أفعالها. طبعا فهي باغية، ننضم إلى الفئة الصالحة وننصرها الفئة الباغية. وإذا كان المسألة بتاع أمور سياسية لا نعرف نحن. شيخ وكيف يكون النصر؟ نعم. كيف يكون النصر؟ النصر كيفاش بس ننصروهم؟ ننصروهم بإعانتهم. كيفاش؟ بالصلح أولا، بالإصلاح بينهم أولا. إذا كان ما وقعش الإصلاح معناها أي كيف يكون من بعد؟ كيف يكون انضموا إلى صفوفهم. ليس انضم مع صفوف، انضم وحدك. ثم المسؤول هو الذي يوجهك، مش أنت تلقائيا تمشي. أنت إذا تبين عندما يتبين ضلالها وطغيانها. أما أنت تشير ما نعرف تشير سوريا. لا لكن نفرض على سوريا. سوريا أولا أهلها اشتروا أهلها هم مع النظام. وكثير منهم من أهل السنة. أفغانستان الاستعانة بالأهداف الخارجية مثل حلف الناتو مثلا لضرب الاستعانة بالعدو. العدو مثلا في ليبيا. أي في ليبيا وهو سوء. الإنسان شيء سيء. هم استعانوا بالعدو، ولكن المصائب هي إلى الآن موجودة. الاستعانة بالعدو هي ربما بعض العلماء أفتى بذلك إذا كان الإسلام متضررا من الحكم وكانت إعانة العدو هي في صالح المسلمين بدون أن يدخل الضرر على الإسلام بواسطتهم. أما إذا كان العدو يعين باش يقضي على هذا الشق، وهذا كما وقع في العراق. أنا أشوفه في مصايب العراق إلى يومك 10 سنين والعراقيون يقتتلون، والمصايب أكثر مما كان سابقا. إنما الإسلام مكنك بأنك تعارض سلبيا، أنك تتربص حتى. ورأي أهل السنة في هذا الموضوع سيدنا رأي أهل السنة يقول الإمام الظالم الجائر إن كنت تقدر على إزالته من غير ضرر بالأمة فافعل، وإن كنت لا تقدر إلا بضرر بالأمة والضرر يكون أكثر من الفائدة فتريث واصبر حتى تسنح الفرصة. وهذا رأي سليم. هذا سليم. الواقع أيد هذا. أنا أشوف في رسول الله العراق هي دولة من أحسن الدول العربية علما وثقافة وخيرات. انتهت. وسوريا اللي هي كذلك. هذا في سبيل مثلا لو زعم بدال الحكم. أنا ما نسمع عن نظام أبدا، نظام جائر وظالم، وفي النصيرية مع الظالم وجائر، بأن هي أصلا يرجع إلى الشيعة المتطرفة، الشيعة العلوية. هي النصيرية أكثر. هي أما العلوية ليست لعلي، ليست لعلي، أحب ذلك أن تنسب لعلي. ما هي عقيدة الشيعة العلوية؟ نعم. الشيعة النصيرية العقيدة يعني هي العقيدة الباطنية أن للإسلام ظاهرا وباطنا كما هي أما كالدروز، كعقيدة الدروز والنصيرية هي مأخوذة من الفاطميين، الشيعة الفاطميين الذين يجعلون النصوص ظاهرا وباطنا ويخفون في نفوسهم أشياء كثيرة. لكن الضرر الآن، الضرر اللي حصل للمسلمين لرسول الله في كل مكان، في أقصى الجنوب التونسي، أقصى الجنوب، نقول في الجنوب، أقصى الجنوب السوريين يستجدون الناس، وتشوفيهم في البلدان الأخرى كيفاش يقاسوا
ثم اللي يمثلها 5 ثم اللي 6 ثم زعم هذه النتيجة طيبة عندما يزال الحكم بهذه الطريقة تنتهي سوريا تتقسم تولي. ولهذا الجهاد له شروط وله أسس وله من يسيره، وليس الإنسان تلقائيا هو يظهر له فكرة يمشي جاهد. ولهذا الأبناء نفسهم إذا كان الأبو والأمة مشرارين على الجهاد ما يجاهدش، ما يجاهدش. أما مش مسألة بتاع تفوضه، الجهاد بشروطه. تدخل لك لبلادك عدو دخل لك لبلادك ما عادش فيها الناس تهتم للجهاد، ما دخلكش ثم طرق أخرى يبتغي الإنسان الطرق الأسلم، طرق الأسلم. وهذا رأي أهل السنة، وهو رأي في نظري أنا أنه رأي جيد، لأن أثر الفتنة وما شاهدناه في هذه الفتن شيء لا يقبل. كتب البلاد الإسلامية استاحة معه. نعم. البلاد الإسلامية استاحة هذا لما اسمعك. نعم. البلاد الإسلامية. البلاد الإسلامية. قتل العدو. أي أنا قلت لك مثلا في أفغانستان. أفغانستان. فلسطين. وفلسطين. أي يا جهاد. في أفغانستان اللي جاهد مع أفغانستان فهو مجاهد حقيقة. فهو مجاهد حقيقة. أما اللي مشى جاهد في باش يقتل يستنجد بالأمريكان بإزالة صدام حسين مثلا، هذا ضرر أكثر من صدام حسين. ولكن في إمكانك تزيل صدام حسين بطرق أخرى لأنه هو ظالم أيضا. والجهاد في فلسطين فهو مشروع، ما حتى واحد ما يقول لك لا جهاد هاو العدو، جهاد العدو. ما تمشي تخلي فلسطين وتمشي للأماكن الأخرى. والذين يدفعون الأموال ويوجهون الناس للعراق ولا سوريا ولا ليبيا ولا غيرها ما يدفعوش الأموال الناس تمشي تجاهد في فلسطين. لا، ما مصالح متناقضات. أي يبعث الجيوش السعودية تبعث الناس تعطيها الأموال باش تقاتل في سوريا وتنصر المنقلبين على الحكم الشرعي. هذه زعم النظام الإسلامي، هذه مصلحة الإسلام. دعنا بالأمور السياسية. شيخ تفضل. من هم الخوارج في عصرنا هذا؟ ما نعرف امور علميه معناها حسب معناها لا ما اقولكش الخوارج الذين يخرجون خرجوا عن علي عن الامام الشرعي وخرجوا في ظرف معين. هم معناها موجودين في كل مكان وكل زمان. لا مش شرط. لا نقص ويسر. نقص ويسر. لا هم يخرجون لأنهم خرجوا على خلاف ديني، فهم ديني، أصلا فهم ديني اختلفوا فيه فخرجوا عن علي فسموا خوارج. والمعتدلين منهم حتى علي يقول لا ما تقتلوهمش وليسوا بكفار المعتدلين منهم. أما الخارجي الحقيقي هو الذي يخرج عليه للطريق المحارب ويخرج ويفتك بالناس ويعتدي على الناس. أما خرج على تشمش ثم في فترة معينة ناس خرجوا على الإمام علي وخرجوا على المسلمين عن صف الإمام علي فسموا خوارج. ما تجيش تقول مثلا اتجاهات أخرى تقول هذا خوارج، هذا خوارج على من؟ ما خرجوش على شيء على عقيدة دينية. نعود إذا نرجع إلى الكتاب طبعا. الامتحان اللي جاكم كان مقبول ولا ما فيش صعوبة؟ نعم أكثر من مقبول. شنو رايك لا زلت ما بديش بالإصلاح لأن هو في الحقيقة
القرار الشيء المهم هو النظر إلى صوغ الفكرة وتوضيحها بأسلوب طيب. هذا ولو تخلت بعض الجزئيات ولا بعض الحاجات، انما الدليل على ان فهم هذا العنصر او ذاك العنصر. ويوصلنا لتطبيق الاساسات. وصلنا عن قضايا كلمه التوحيد والاقبال. والراجح قوله بانهما متغيران. شوفوا وصلنا ما كنتم متغيرين. من يقرأ؟ الصفحة منها الصفحة إما الصفحة 158 نعم 158 والراجح من يقرأ؟ تفضل. والراجح القول بأنهما متغايران معنى. أنهما ضمير يعود على ما هما أنهما الراجح لا الإسلام والإيمان. الإسلام والإيمان. فالإيمان هو التصديق المذكور وهو أمر باطني قائم بالقلب دليله النطق بالشهادتين. والإسلام هو الإذعان الظاهري أي الامتثال للعمل بما جاء به النبي صلى الله عليه وسلم مما علم من الدين بالضرورة كالصلاة والزكاة والصوم والحج. وعطف على قوله جعلها الشرع قوله ولم يقبل أي الشرع من أحد الإيمان إلا بها. ظاهره أن النطق بالكلمة المشرفة شرط لصحة الإيمان وهو ضعيف كالقول بأنها الكلمة وظاهره أن النطق بالكلمة المشرفة لا كلمة. قول الإقرار. وهو ضعيف كالقول بأن النطق شرط. وهو ضعيف عند السنة لأن السنة لا يشترطون ذلك، إنما هو يقول يقرر ولكن ليس الإقرار يفسد وصف الإيمان. أي جزء من الإيمان. والراجح أن الإيمان مجرد التصديق القلبي، وأما النطق بالكلمة المشرفة فهو شرط لإجراء الأحكام الدنيوية. كيف ليس الأحكام الدنيوية؟ الأحكام الدنيوية واضحة. التوارث. نعم. أنا مش الناس يحكم عليه. أي باش يعامل. أي باش يعامل في الدنيا معاملة المسلمين. مثلا التوارث، الزواج، وفي الآخر أيضا يعامل معاملة المسلمين كيف الصلاة عليه والدفن واعتباره مسلم. هذا المعاملة. ولهذا قال النطق والإقرار هو لهذا الغرض، باش هذا يعرفون أنه مسلم يعامل معاملة المسلمين فقط. تفضل. أي لا لصحة الإيمان. وعليه فمن صدق بقلبه ولم ينطق بلسانه لا لعناده بل اتفق له ذلك فهو مؤمن. لا لعناد بل اتفق صادف أنه لم ينطق بكلمة الإسلام ولم نسمع منه وتوفي فلان لم نسمع منه كلمة الإسلام وتوفي فهو مسلم فهو مؤمن ناجح. لكن لا تجري عليه الأحكام الدنيوية كدفنه في مقابر المسلمين والصلاة عليه. هذا المعاندة الذي عادهم ما قالش معناها. نعم. اللي ما قالش معناها ما قال. لا مش اللي ما قالش. اللي ما نطقش عنادا مش ما نطقش هو مسلم ولكن نعم. لا جعود الكفر.
عاود الفقر جملة. وعليه فمن صدق بقلبه ولم ينطق بلسانه لا لعناده بل اتفق له ذلك فهو مؤمن ناجح، لكن لا تجري عليه الأحكام الدنيوية كدفنه في مقابر المسلمين والصلاة عليه. أنا هو من تجري عليه أحكام الدنيوية الذي لم ينطق بالشهادة عناد اتفق عليه، اتفق له. هذا ما ظهر من لا سيدي النص يقول غير ذلك. هذا هو النص يقول غير ذلك. هو يقول المؤمن من صدق بقلبه ولم ينطق بلسانه لا لعناد، يعني غير معاند، ولكنه ضرب وكيف اتفق له يقول يحاكم يعني. هذا إذا طلب منه ولم ينطق، أما إذا لم يطلب منه هل هو لا يعامل معاملة المسلمين؟ ما نطقش به، ما نجيش نعرفوه يا سيدي. إذا ما قالش ما نعرفوش. أي لا احنا ما نطلبوش في المسلمين باش ينطق قدام في الشهادة. أنت جارك. سيدي فما حادثة وقعت. امرأة أجنبية هي. كيف ماتت. ولادها يقولوا لي هي مؤمنة. وحتى واحد من الناس ما يعرف اللي هي امنت وما دفنوهاش سيدي انا لم تعرف اسلامها امام شويه حسب قاله الشرع. انا نحكم على ما نحبه نحن. هذه اجنبيه، بانها هي اجنبيه ومنسوبه الى غير الاسلام ما نجموش ندخلوها في الاسلام اذا لم تنطق ونعرف انها مسلمه. طبعا، لكن المسلمه انت وانا ولم يسمع منا احد النطق بشهادتي. نقولها وقت اللي يموت ما يدفنش في مقابر المسلمين. سيدي مع ان هي في عائلتها ماخذه انسان، واخذه مسلمه، ماخذه مسلم وجيران وكل شيء، وانها معناها مسلمه طبعا فيما تعرف الاسلام، ولكن لانها ما انطقتش بشهادتها قدام المفتي منعوها لانها طلب منها لم يطلب منها احد سيدي، هي على الاسلام وما مشيتش. اي ما دخلتش، وعندما دخلت الاسلام لم تدخل بطريقه شرعيه. ما دخلتش الشرعية زي ما تقول ثم فرق بين الدخول ثم فرق بين الدخول في الإسلام وبين المسلم بمجتمعه. اللي بيدخل في الإسلام ليعامل معاملة المسلمين لابد فيه من نطق. لأن قلنا احنا لأن احنا قلنا هو علامة نطالبه بالنطق لأن لا نعرفه وهو يدخل الإسلام بماذا؟ بصورته. أما المسلم بطبيعة أنت مسلم وأبوك مسلم وأمك مسلمة، يمكن ما نطلبكش بالإقرار، عمرنا ما طلب. اليوم نشوف فيك مسلم وفي عائلة مسلمة ويعرفوك الناس كل مسلم، ربما ما سمعوش منك بالإقرار. هذا ما يعملش معاملة